بيكم في حلقة جديدة من ويكي واي وجو. حلقة النهاردة خفيفة لطيفة وظريفة. تعالوا نتكلم عن الحاجات اللي بتحصل لنا كتيرة واحنا مش عارفين هي ليه بتحصل لنا، ايه اللي بيحصل فيها تحصل. هنتنقل من العطس للسغطة وبعدين الدوخة واخيرا التنميل. يلا بينا. العطس شبه الرمش في ان هما الاتنين بيحصلوا اوتوماتيك، لكن الرمش بيحصل طول الوقت والعطس بيحصل لأسباب معينة. لو عايزين تعرفوا اكتر عن الرمش ارجعوا للحلقة اللي فاتت، هسيب لكم اللينك بتاعها تحت في الديسكريبشن بوكس. يلا تعالوا نكمل موضوعنا. العطس، هو احنا ليه بنعطس؟ مناخيرنا من جوه متغلفة بطبقة اسمها الغشاء المخاطي اللي هي الميوكس ميمبرين. الطبقة دي لما بيوصلها تراب او اي حاجة غريبة بتبعت اشارة للمخ احنا عايزين نطرد الزباين دول، وساعتها المخ بشكل سريع واوتوماتيك بيبعت اشارات لكذا حتة في نفس الوقت. بيبعت للمعدة، صدر والزور والمناخير وعضلات الوش اطرد او اعطس، وبعدين في ثواني قليلة خالص هما بينفذوا الاوردر في نفس الوقت اللي هو هتي. تعرفوا ان سرعة العطسة بتوصل تقريبا ل160 كيلو متر في الساعة، ولو احنا تعبانين وعندنا برد بتطلع 100,000 بكتيريا او فيروس. عشان كده لازم لما نيجي نعطس نغطي بقنا، بس خلي بالكم ما تغطوش بقكم كده، عشان كده لو عطسنا فيها هيتنقل فيروسات فيها، فلو سلمنا على حد برضه هيكون سهل انها تتنقل، فالطريقة الصح ان هي كده. تاني حاجة هنتكلم عنها وهي حاجة بتحصل لنا ومستفزة قوي، وهي الزغطة. عندنا عضلة كبيرة هنا شبه القبة وهي اسمها الحجاب الحاجز اللي هو الدايافرام تحت الرئة على طول، وبتساعدنا ان احنا نتنفس. بس ايه علاقة الحجاب الحاجز بالزغطة؟ انا اقول لكم حاجتين ممكن يكونوا هما السبب. اول حاجة لما بناكل كتير وبسرعة وبالذات النوع الحراق، وتاني حاجة لما بنشرب مياه غازية زي السيفن والميريندا، ده بيدخل هواء للمعدة فالمعدة تنتفخ، وده بيضايق عضلة الحجاب الحاجز. فالحجاب الحاجز بيحاول يطرد الهواء الزيادة وبيوصله لحد زورنا، فبتظهر صوت الزغطة. بس ازاي نتخلص من الزغطة المستفزة دي؟ مش كل الحلول بتنفع مع كل الناس، بس انا هقولكوا على شوية اقتراحات ممكن تنفع. اكتب نفسك لمدة 10 ثواني وانفخ في كيس، وضم ركبك ناحية صدرك وميل لقدام، واشرب كوباية مية بسرعة ساقعة، وحط سكر تحت لسانك، على الله حاجة منهم تنفع. وتاني حاجة هنتكلم عنها وهي حاجة بتحصل لنا برضو بس مستفزة قوي، وهي الزغطة. تاني حاجة هنتكلم عنها وهي حاجة بتحصل لنا برضو بس بتكون مستفزة قوي، وهي الزغطة. استنوني الحلقة الجاية مع ويكي واي والجوي. اعملوا لايك وشير وسبسكرايب، وما تنسوش تفعلوا الجرس علشان يجيلكوا الحلقات الجديدة. باي.